الحياة. دي لكم سالفة سمعتها اليوم على المغرب. كل واحد من عيال يقول رفيق زلي مرهن الله عليه أموره زينة ومسكن عياله بفلة محترمة، وولده الكبير معطيه لكسس، يقول عمره 27 سنة الولد أو 28 سنة، والبنيات وامهن والله ما خليت عليهن قاصر. يقول يا معرست بدل ما يهرجن ذا شافنا داخل هجن لغرفهن هن وامهن، والولد بدل ما يسلم علي اختلفوا عليه كلش. يقولوا واجي وطاق صدري الحقيقي بالحيل، قعدوا على هالحال حول يمكن شهرين. يقول شاور رفيق زلي ايش رايك؟ قال رايي. قال ايه؟ قال رايي تطيعه؟ قال ايه اطيعك. قال اقطع علمه عنهم. اولا الموتر حق اللكسس باسمك؟ قال ايه. موتر حق الولد اللكسس باسمك؟ قال ايه. مفتاح معك؟ قال معي. قال اجبوه دخلوا بالقراش عندي تسنك بايعه. الثاني ابى احط لوحة على بيتك للبيع، وانت تروح المركة الجديدة وسكر جوالك 4 أيام وشرط ان يتأدبون، وحط خدمة موجود وشوف الاتصالات. يقول اخذت الموتر وحطيناه عند رفيجي بالاستراحة قرشه انه بيع، وجبت واحد من العيال عنده مكتب قلت حط اللوح ولا تحرص تبيع، بس انه على ما قال يعني تمويه. يقول يدقون وانا والله سافههم عند الجديدة. يقول يا قعدت لي 4 أيام و 3 أيام ورجي لمي أخوة. قال يا أبو فلان قلت سام كلفة وراك كذا البنيات طاقة مسطورهن والولد وأمهن. قلت ايه وش المطلوب؟ قالوا وشون البيت بيتهم تبيعوا كذا. قال لا أنا ببيعوا كذا، ما حشرين لهم شقة على قدهم، أبى أخلي لهم أبى بكتبها باسمهم شقتي من فوقهم، وهالبيع الفل الذي ببيعه والموتر الود ما هو بكفو. يقول قال لا ما هو بذا العلم. قال والله هذا العلم وعلمهم، ترى أنا قضيت طابت نفسي منهم وشغلهم، هذول من أول يسوون كذا. أنا والله ما عندي سنة أهارجهم، ما عندي طاري أهارجهم، بس كلهم بمان الله. يقول يوم صار من باكر رجل أمي قال غديك بس تعشى عندي باكر، أبى أجمعك أنت إياهم وبتشفع وبالحب وبالكرامات. قال سم. ويقول يوم جيت الولد يقول قسما بالله العظيم يمكن له فوق 10 سنين إنه ما تحب راسي، إنه طنبس يحب راسي ويديني. يقول البنات كلهن كل واحدة تحب راسي ويدي، وتجي أمهن معهن يا أبو فلان عسى الله يخليك هنا أنت على ما قال ذخر وأنت سندنا وأنت. يقول طارت عيوني وبس وثنا بس يبين شوي كرب. يقول والله تضبط العملية معي. شوف من هالرفيزة الداهية ذي. لكن شوف الورثة هم ما لقوا طال عمرك مورث قوي ولا والله أكلوه وطقعوه بعد، والله ما يمكن يناظرونه بشيء. هذا هو حي بشبابه سوى كذا، أجل له طايح وشايب. الله المستعان. عبرة والله عبرة.